عاد حلمي إلى بيته واستقبلته زوجته أمينة بحرارة، وأخبرته بأنها كانت قلقة عليه، حيث كان حلمي قد كذب عليها بأنه سيسافر إلى البلد ليطمئن على أحوال الفلاحة بينما كان عند فاطمة المحامية. المهم أن أمينة لم تشك في أي شيء. بعدما اطمأنت عليه أخبرته أمينة بأن نادية زوجة السيد عزيز عندهم بالبيت، وأنها ستسهر عندهم الليلة لأن زوجها السيد عزيز في رحلة سفر. سلم عليها حلمي وجلسوا في الصالة. أخذ حلمي كعادته يدقق في تفاصيلها، ولاحظ بأنها مضطربة، فأراد حلمي أن يخرجها من صمتها، فقال لها بأنها عازفة رائعة. تبسمت له نادية في تردد وطأطأت رأسها، ثم تدخلت أمينة قائلة إنها ترسم أيضا ولها أعمال رائعة ومواهب أخرى. فسألها حلمي أين تجدين الوقت لكل هذا؟ أجابته بأنه ليس هناك ما هو أكثر من الوقت لديها، إن لدي دائما وقتا طويل أريد أن أتخلص منه. نظرت إليه ثم عادت تعمل في سرعة وعصبية بالقضبان التي بين يديها وتصنع بهما قميصا. لمح حلمي في عينيها عندما نظرت إليه الحزن، الوحدة، الغربة والاستسلام. ذهبت أمينة لتحضر الشاي. قام حلمي إلى البيانو وأخذ يعبث بمفاتيحه، وقال لنادية كنت أتمنى أن أكون موسيقيا، وسألها هل لك أمنية؟ فوجئت نادية بالسؤال، وبعد تردد أجابت إنها كانت تتمنى أن تكون ولدا، لأن الأولاد يفعلون كل شيء دون استئذان، على عكس الفتيات فهن يستأذن لفعل أي شيء. جاءت أمينة بالشاي واستمرت الأمسية في موضوع آخر. في صباح اليوم الموالي جلس حلمي في سريره وأمينة إلى جواره تكلمه، ولكن هو لا يسمعها وهي تشتكي، لكن أثارت انتباهه بعدما أن أخبرته بأنها تتفهم حزنه بسبب موت والده. لكن تلك ليست النهاية، ويجب أن تعود إلى حياتك الطبيعية. تأثر حلمي بكلامها وطيبتها، لأنها لو كانت تعلم الحقيقة ماذا كانت ستفعل أمينة. تمنى حلمي لو أخبرها بكل شيء وكشف لها الحقيقة، لكنه لم يستطع ذلك لأنه جبان. دخلت عليهم الخادمة فجأة لتخبرهم بأن لا أحد يجيب ببيت السيد عزيز، ويمكن أن يكون هناك مكروه قد أصاب نادية. هرعا إليها مسرعين، وبعد أن قاموا بدق الباب عدة مرات بقوة فتحت نادية أخيرا. كانت في نوم عميق لأنها كانت تشرب عقاقير الأرق. قرر حلمي وزوجته أمينة أن يأخذا نادية في نزهة لكي لا يصيبها الملل وأن تستأنس معهما. جلسا في مقهى بجانب النيل. أخذت أمينة ابنها للعب بعد أن أصر على ذلك، فهم حلمي بسؤال نادية هل تأخذين المنوم كل يوم؟ فأجابت في أغلب الأحيان، ثم صمتت. حاول حلمي أن يشجعها فقال لها الماضي يفوت والحاضر يفوت والمستقبل حتى هو سيفوت، فلا شيء يستحق إذن. فأجابت أنت تتكلم كرجل بعمر 1000 عام، ومع ذلك أنت تهتم وتقلق للأشياء. فأجابها بنعم، فقالت أرأيت لا فائدة من الحكمة. فأجابها لكن لا أريد أن تتعذبي مثلي. سكت حلمي واستسلم لحزنه، ثم سألها ماذا نريد بأنفسنا؟ أجابت نادية أنا أريد أن أحيا. فتعجب حلمي وسألها وحياتك التي تعيشينها الآن؟ وقالت أي حياة تقصد؟ وصمتت في يأس، ولمعت عيناها بغشاء من الدموع وقالت في صوت خافت ربما أطلعتك على حياتي يوما ما، إني أكتبها أحيانا، أكتب من فرط اليأس والوحدة. ظل حلمي يفكر في كلام نادية، ولم يستطع أن يوقف عقله عن التفكير، حيث يرى بأن أشياء كثيرة مشترك معها فيها، على عكس فاطمة. أحاسيس يعانيها، آلام يعيشها ويعرفها، إلى درجة أنه يخيل له أن بعض الكلمات تصدرها عنه
كان يريد أن يعيش حياتها معها. عاد حلمي بالمساء إلى بيته وتفقد صندوق الرسائل. وجد حزمة من الأوراق. دخل غرفته وأغلق عليه الباب وبدأ بقراءة قصة حياة نادية. كتبت نادية بأنه كان لها أخت أكبر منها، هي التي كانت تعتني بها، ووالدها كان طبيبا دائما ما كان يعتني بهما رغم صراخه وغضبه، إلا أنه طيب القلب. أما والدتها فكانت تكره الجميع وتدعو عليهم. كانت تخون والدها مع عمها، كانت تحب المال ولا تكترث لأحد. أختها الكبرى كانت دائما على خلاف مع زوجها الذي يكبرها ب18 سنة. عندما بلغت نادية 16 من عمرها أخبرها والدها أن تتوقف عن الدراسة، ووافقت والدتها شرط أن تتزوج. تقدم لها ضابط كانت تراه مناسبا لها، لكن تبين أنه زواج مصلحة، لأن والد نادية سيتوسط له للحصول على ترقية. وفي نفس الوقت انفصلت أخت نادية الكبرى عن زوجها، لكن بعد مدة قصيرة تقدم صديق طليقها للزواج منها فارتبطت به. ما لم يعجب خطيب نادية فأخذ يجرحها بما حصل، ففسخت الخطوبة، فأحست براحة لأنها الآن حرة، وفشل زواج المصلحة. أنجبت أخت نادية فتاة بعد مدة من الزواج، وأرادت إنجاب طفل آخر لكنها أجهضت. بعد ذلك أصابها سرطان وبدأت صحتها في التدهور. تأثرت نادية كثيرا لذلك، وتمنت لو أنها هي التي أصيبت بدل أختها، حيث كانت تقول نادية بأن لأختها أبناء يحتاجون إلى أمهم وزوجها الذي يحبها، حيث كان يعشقها إلى حد الجنون. كانت أخت نادية تصرخ من شدة الألم، ولكنها كانت تقول بأنها لا تريد أن تموت، لأنها لا تريد أن تترك زوجها ولا تريد أن يتزوج، لا تريد أن تحل امرأة أخرى مكانها. وكانت دائما تستحلف زوجها بأنه سيعيش على ذكراها ولن يتزوج. وكان زوجها يقبل يديها دائما ويبكي ويوعدها بأنه لن يتزوج أبدا أبدا. طلب الزوج من نادية وأمها أن تبقيا مع زوجته، لكن الأم رفضت بدعوى أنها كبيرة في السن ولا تقوى على السهر. وأصبحت نادية تعتني بها صباح مساء، وتتألم لألمها وتتحمل صراخها. وشاءت الأقدار أن تموت أخت نادية. أحست نادية أنها هي أيضا ماتت، وأصيبت بانهيار عصبي ودخلت في أزمة نفسية. مرت سنة على ذلك الحال، وجاء زوج أخت نادية. كانت نظراته اتجاهها قد تغيرت، فقد كان ينظر إليها كأخته الصغرى، لكن لم تعد نفس النظرة. وأخذ الأقارب من العائلة يباركون لنادية، لكنها لم تفهم السبب، بأنه يريد الزواج منها، فهي أولى من الغريب وتعرفه حق المعرفة. صدمت نادية واستغربت، فلقد رأت كيف كانت أختها تتعذب، لأنها لا تريد أن تموت لتحل امرأة أخرى مكانها أو أن تلمس زوجها، وأن زوجها قد وعدها بأنه لن يسمح بذلك. رفضت نادية واعتبرت ذلك مستحيل. مستحيل أن تتزوج زوج أختها، لأنه استحلفته بحياتها وعذابها. ولا زالت نادية ترى ذلك كأنه قد حدث فقط بالأمس. لكن إصرار الأسرة والضغط على نادية بابنة أختها الصغيرة، حيث أنها هي خالتها وهي الأولى بحضانتها وتربيتها، وأنه لن يخاف عليها أحد أكثر من نادية. وهذا ما قاله أيضا زوج أختها. وافقت نادية بعد محاولات عديدة، وكذلك طلب ابنة أختها منها بأن تكون أمها، لكنها اشترطت عليه تغيير السكن، إذ لا يمكن لنادية أن تعيش في نفس شقة أختها. وهكذا تزوجت السيد عزيز لتبدأ مأساتها الكبرى. أخبرت نادية عزيز بأنها لا تستطيع العيش في بيت أختها والنوم في فراشها، لأنها تحس بأنها تخون رغبتها. أخبرها السيد عزيز بأنه سيقوم بتغيير الفراش والسكن، لكنه يحتاج لبعض الوقت، لكنه أخلف بوعده. وأصبحت نادية تحس بالذنب أكثر فأكثر، وترى أختها
كأنها تؤنبها. أصبحت نادية تعيش في جحيم، تكره نفسها وتكره زوجها الذي كانت تراه كأنه أخ لها، واليوم معه تحت سقف واحد. فكرت نادية كثيرا في الطلاق، لكنها ترى بأنها لا تستطيع، فقد فات الأوان وليس لها مأوى آخر. فحتى لو عادت إلى منزل أبيها فستعيش الجحيم والتعاسة مع والدتها. وفي ليلة أتى الأستاذ عزيز غاضبا ودخل معها في مشادة كلامية تطورت إلى أن طلقها. فدخل لينام. قررت نادية الانتحار، لكنهم أنقذوها في آخر لحظة. كما قالت نادية: أنقذوني من الموت لأموت بطريقة أخرى. توسل إليها عزيز ووعدها بأنه لن يقوم بالصراخ عليها مرة أخرى، فتصالحا. لكن ذلك لم يدم طويلا وعاد إلى عادته. أصبحت نادية تراه غريبا، والملل والصراخ هو الذي يرافقها، حيث ترى حياتها بلا معنى، وتفكر دائما وتقول: الناس يضحون بأنفسهم من أجل شيء، وأنا من أجل أي شيء أضحي. انتهت المذكرات، وأخذ حلمي يمسك الأوراق كأنها حزمة من الأعصاب، وقال: هذه هي القصة التي كنت أبحث عنها خلف عينيها. وأصبح حلمي يتخيل كل شيء: والد نادية، أمها، أختها، جميع الأحداث التي قرأ عنها، حتى وجد الخيط المشترك بينه وبين نادية، وهو أن كل واحد منهم ضاعت حياته وهو يبحث عنها، ضاعت نفسه وهو لا يجدها. أحس حلمي بأنه تم عقد قران محرم خفي بينه وبين نادية، ولا مفر منه، حيث اعتبر بأنه رغم أنها لا تعرفه ألقت بين يديه مفاتيح عالمها الخاص، وأنها عرفته كفاية من خلال النظر في عينيه لتجد بأنه يعيش في نفس العالم الذي تعيش فيه، أواصر الضياع الذي يربطهما معا. أحبها حلمي، وجد نفسه يدير قرص الهاتف، وأخبرها بأنه يريد أن يراها الآن. ترددت لكنها وافقت. ركبا معا السيارة، فسألت حلمي: هل قرأت الأوراق كلها؟ وأجابها: عشت فيها كلمة كلمة. فسألته: وهل تجد لي حلا؟ فأجابها حلمي: أنا لا أجد لك ولا لنفسي حلا. استغربت ناني والتفتت إليه في دهشة قائلة: وما دخلك أنت؟ فسألها: لماذا ألقيت هذه الأوراق بين يدي رغم خطورتها؟ فأجابت: لا أدري، ولكني كنت أشعر دائما بأنك لست غريبا عني، أشعر أنك وحيد تماما مثلي. ثم صمتت واسترسلت في الكلام: أليس غريبا أن يشعر الرجل بالوحدة؟ إن الدنيا دنيا الرجال، تستطيعون أن تفعلوا ما تريدون. فأجابها حلمي: وما جدوى أن نفعل أي شيء؟ إننا نريد ما تهواه أنفسنا. قالت نادية: وما الذي تهواه نفسك؟ فأجاب: أريد أن أعيش، أريد أن أحب، أتزوج، أنجب ولدا. لأن حلمي يرى بأن كل شيء ليس اختياره، وكل شيء غريب عنه يفقده الحماس، حتى أنه يحسد المجرم الذي يقوم بجريمته في غل، فإنه على الأقل يحس بشيء، أما هو فلا يحس بأي شيء سوى الفراغ والضياع. كانت نادية تحاول أن تخفف عن حلمي، وكانت مرتاحة في ذلك، وكان حلمي مرتاحا أيضا، لأنه وجد من ييأس معه ويمل معه ويسخط على الحياة معه. فقد ظل يتحدث إلى أن نبهته نادية بأن الوقت قد تأخر. فلما عاد لم يستطع حلمي التوقف عن التفكير بها، فاتصل بها حلمي وأخبرته بأنه بالكاد كانت ستتصل به أيضا، فاتصل بها وأخبرته أنها بالكاد كانت ستتصل به. فرح حلمي وتأسف منها، حيث أخبرها بأنه كان طوال اللقاء يتحدث عن نفسه فقط ولم يفسح لها مجالا. أجابته بأنه دائما يحاول أن يحمل نفسه هموم الدنيا ودائما يضطهدها. أخبرته أن يجد له عملا ينشغل به، فأخبرها بأنه قد وجد عملا. فسألته: ما هو؟ فقال: أنت عملي، سأشغل به حياتي. فأخبرته بأنك اخترت سما تتعاطاه بدل الدواء، وأنك تريد الموت لا الحياة. فأخبرته بأنها لا تريد أن تحمل ذنوبه،
فلديها ما يكفي، وأن حياتها محطمة ولا تريد أن تحطم حياته. فأجابها بأنها هي حياته وسعادته، فأجهجت ناني بالبكاء وانقطع الخط. في الصباح بينما كان حلمي يغسل وجهه، أخبرته زوجته بأنه يجب أن يذهب للبلدة للإطلاع على أحوال الأرض، فهذه مسؤولية من مسؤولياته. أحس حلمي بالضيق لأنه سيعود إلى الحياة التي لا يرغب فيها والمليئة بالواجبات التي يكرهها. في الطريق لم يكن في مخيلة حلمي سوى ناني، وكل ما دار بينهما كان صوتها وصورتها في رأسه، وهما المرافقان له طوال الرحلة. بعد وصوله حدثت أشياء كثيرة ومؤسفة جعلت حلمي يقرر بأنه سيبيع الأرض، وأنه سيفتتح ورشة لإصلاح السيارات ويشتغل فيها كمهندس. ورأى بأنه مستحيل أن يستمر في الحياة التي اختارها له والده. وأخبر ناني بهذا أيضا، والتي حاولت بأن تقنعه بأن يتراجع عن ذلك، لكنه فضل أن يعيش حياة صغيرة يملكها على أن يعيش حياة كبيرة تملكه. بعد رجوعه التقى حلمي بناني وأخبرها بأنه يحبها كثيرا، وأنه مستعد لأن يترك كل شيء لأجلها، أن ينفصل عن زوجته وابنه وأن يتزوج بها. لكن ناني رفضت قائلة له بأنها تحبه في حيرته وضعفه، وليس أن يكون خائنا لواجباته، وكل شيء حوله مسؤوليته والتزاماته لم يخترها ولكن حدثت بسببه. وأخبرته بأنها ستظل تحبه في عالمها بعيدا عن الواقع الزائف المليء بالغدر والحقد والملل والخيانة، لأن هذه الدنيا خداعة. وهذا اقتباس من الكتاب لما قالته ناني. الدنيا هي التي تعذبنا، الدنيا هي التي خدعتنا، الدنيا أدخلتنا في غرفة مظلمة لنختار ملابسنا، فلم نستطع أن نتعرف على ثيابنا في الظلام، وخرجنا كل واحد يلبس لباسا غير لباسه، ثم تمزقت ملابسنا من ضيقها، وبليت هدومنا الحقيقية من طول وضعها على الرفوف، وفي النهاية لم يبقى لنا ثياب لنشتريها لأنفسنا. حاول حلمي جاهدا إقناعها بالزواج، لكنها رفضت، وأخبرته بأنه يمكن أن يكون هذا آخر لقاء بيننا، فمن المستحيل أن يعيش مع بعضهما البعض، لأن لكل واحد منا التزامات ومسؤوليات، لا يمكن التخلي عنها، وإذا تم التخلي عنها فسينقلب كل شيء انتقام وعداوة. عاد حلمي وناني في وقت متأخر من الليل، ورآهما السيد عزيز من سيارته، فوقف ينتظرهما مستغربا ومندهشا. أيها الأكاديميون الأفاضل، هنا ينتهي الجزء الثالث. إلى الجزء الرابع ألقاكم إن شاء الله.